كلنا عارفين اكبر الشركات في صناعة الكوميك بوكس، سواء كان مارفل او دي سي. الاتنين اكبر شركات موجودة عالميا في صناعة المجلات المصورة، والاتنين مستحوذين على اكبر نسبة من حجم السوق. دي سي ومارفل ما نجحوش بس في مجال الكوميك بوكس، دول كمان توجهوا للافلام وبقى ليهم نفوذ كبير في عالم السينما والتلفزيون، وبينتجوا افلام كتير سنويا. وما بقاش يقتصر المتابعين ليهم على هواة الكوميك بوكس بس، بل بالعكس بقى كل يوم معجبينهم بيزيدوا اكتر واكتر. بس من وقت للتاني في سؤال بيطرح نفسه: مين افضل شركة؟ ولكن احنا بنختلف عن الاخرين. هنقول لكم النهاردة الفرق بين الشركتين. السلام عليكم ورحمة الله، معاكم مصطفى الراعي، والنهاردة هنقول لكم الفرق ما بين شركة مارفل وشركة دي سي كوميكس. بس قبل ما نبتدي ما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. لكل كيان نقطة بداية، ودلوقتي هنعرض لكم نقطة بداية شركة دي سي وشركة مارفل. وكنقطة بداية لازم نرجع بالتاريخ لورا شوية. الشركتين كان نقطة البداية بتاعتهم متقاربة زمنيا إلى حد كبير. دي سي ابتدت سنة 1934 ومارفل ابتدت سنة 1939. شركة دي سي طلعت في الأول تحت اسم ناشونال ألايد بابليكيشنز، ولكنها تحولت لدي سي نتيجة الاتحاد ما بين ناشونال ألايد بابليكيشنز وما بين ديتكتيف كوميك إنك. في البداية اتسمت بناشونال كوميكس، ولكن الناس فضلت تقول عليها دي سي بسبب اللوجو وبسبب المسلسل الشهير اللي كان موجود وسلسلة المجلات المصورة ديتكتيف كوميكس. والشركة فضلت محتفظة باسمها القديم لغاية سنة 1977 وغيرت اسمها وبقى رسميا دي سي كوميكس. ومن ناحية تانية بدأت مارفل تحت اسم تايملي كوميكس، واللي أنتجها مارتن جودمان سنة 1939، وتضمنت الأعداد الأولى للسلسلة أبطال كتير جدا، ولعل أشهرهم هو كابتن أمريكا. من سنة 1940 ل 1950 الدنيا ما كانتش متظبطة خالص مع تايملي كوميكس، وفي سنة 1951 قرر جودمان إن هو يبتدي الشركة الخاصة بيه وسماها أطلس ماجازين. أوائل الستينات الشركة اتغير اسمها رسميا لمارفل. الشركتين اتأسسوا في أوائل الثلاثينات وقبل بداية الحرب العالمية الثانية بعدد قليل جدا من السنين. وزي ما الحرب العالمية الثانية كان ليها تأثير كبير جدا على العالم كله، كان ليها تأثير خاص على الولايات المتحدة الأمريكية. والتأثير دوت وصل للكوميك بوكس أو وصل للمجلات المصورة، لأن أكيد الناس في عز الضغط اللي هي كانت موجودة فيه كانت محتاجة حاجة تخفف حدة التوتر. وزي ما استغلت شركة ديزني شخصيات شبه دونالد داك وشبه ميكي ماوس في الترويج للجيش والدور البطولي اللي بيقوم بيه، برضو مارفل ودي سي قاموا بنفس الأمر، ولكن على وجه الخصوص مارفل كانت متميزة بشخصية كابتن أمريكا اللي كان بيوضح الدور البطولي للجيش وأهمية الانضمام ليه. وبعد الحرب غيرت الشركتين تركيزهم بشكل تدريجي، واهم التغييرات اللي حصلت دي كانت في الستينات، اللي تعتبر كانت العصر الذهبي والفضي لشركة دي سي. اما بالنسبة لشركة مارفل فانجبت ستان لي. بالنسبة للشخصيات كل شركة كان ليها منهج مختلف خالص عن الشركة التانية. يعني عامة كل شخصيات دي سي او مارفل ملهمش اي علاقة بالواقع، ولكن مارفل بتديك واقعية اكتر. بالنسبة لشخصيات دي سي فكل الشخصيات يا اما اتولدت بالقوة بتاعتها يا اما القوة بتاعتها اتمنحت ليها. واهم الشخصيات الرئيسية اللي ممكن نقول عليها الكلام دوت سوبرمان، جاي من كوكب كريبتون ومولود بالقوة الخارقة بتاعته. جرين لانترن بشري عادي لقى خاتم منحه قوة خارقة. فلاش عالم بسبب حادث موجود في معمل تم منحه قوة خارقة خلته أسرع من الصوت. واندر وومن الأمازونية ابنة زيوس. أكوامان عنده قوة تحكم في المحيط وهو ملك أطلانتس. وطبعا في استثناءات شبه باتمان وجرين آرو، الاتنين شخصيات عادية ولكن يحتسبوا على الأبطال الخارقين. أما مارفل فبتتميز بشخصيات أكتر واقعية عن دي سي، وتقدر تفسرها جزئيا بالعلوم. وعلشان تخلي الموضوع أكثر واقعية، معظم شخصيات مارفل عشان تحصل على القوة بتاعتها يا إما عن طريق ألم أو مشهد مأساوي
او عن طريق فقدان شيء ما. زي الاكس مان، متحولين عندهم قوات خارقة ولكن بيواجهوا كراهية المجتمع. كابتن امريكا جندي تم استخدامه في اختبارات ليكون جندي خارق، وبالفعل بقى جندي خارق وبقى رمز امريكا. سبايدر مان طالب جامعي عضه عنكبوت مشع. ايرون مان عالم عبقري صمم بدلات يقدر يلبسها ويحارب بيها. هالك عالم اتعرض لأشعة جاما وتحول لوحش أخضر عملاق. أبطال الإكس مان طفرات جينية كلهم بصرف النظر عن السبب وراء قوتهم. طبعا هنا في استثناءات زي ثور، والشخصيات دي مش موجودة كتير في عالم مارفل. الاختلاف التاني معانا ما بين الشركتين هي الأساطير مقابل البشر. ده الاختلاف الأساسي ما بين الشركتين. من ناحية مارفل بتتبع موضوع البشرية لتحقيق أكبر قوة، ومن ناحية تانية شخصيات دي سي تعبر عن الأساطير والآلهة. لو ركزنا شوية في دي سي كوميكس هنلاقي إن في توافق غريب بين الأبطال والآلهة اللي موجودة في التاريخ. زي وندر وومن، هي ابنة زيوس، وزيوس هو حاكم أولمبيا في الميثولوجيا الإغريقية. ومن ناحية تانية أكوامان بقوته وهي التحكم في المياه والمحيط بيمثل إلى حد ما بوسايدن. أما من ناحية تانية فمعظم أبطال مارفل هم عبارة عن بشر بيحاولوا يتحكموا في قوتهم علشان يكونوا حمال الأرض. على سبيل المثال كابتن أمريكا، ايرون مان، سبايدر مان، هالك، كلهم مشوا في شوط طويل جدا لغاية لما اتجمعوا في الآخر وبقوا افنجرز وقدروا فعلا يحموا الأرض. أبطال دي سي معظمهم قوتهم ظهرت على إنها شيء مسلم بيه، أما معظم أبطال مارفل فحصل على قوتهم نتيجة خطأ معين، ونتيجة كده شخصيات مارفل بتواجه صعوبات وتحديات حياتية مش موجودة في عالم دي سي. نيجي هنا لاختلاف من أهم الاختلافات اللي موجودة ما بين الشركتين. أكيد معظم الناس ما خدتش بالها إن معظم أحداث دي سي موجودة في أماكن خيالية أكتر من مارفل، وأنا هنا بتكلم عن الأماكن الموجودة داخل كوكب الأرض، ما بتكلمش على أماكن موجودة في حتة تانية زي أسجارد أو أبوكاليبس. زي مثلا دي سي عندنا مدينة متروبوليس، دي مدينة سوبرمان، وعندنا مدينة جوثام مدينة باتمان. المدينتين دول موجودين في معظم أحداث دي سي ومش موجودين أساسا في الواقع. أما من ناحية تانية فمارفل بتستخدم مدن حقيقية زي واشنطن ونيويورك. أما بالنسبة للأفلام فالشركتين ليهم رصيد كبير جدا من الأفلام موجود في السينما. بشكل عام مارفل بتتبع أسلوب الحس الفكاهي في أفلامها زي أفلام Guardians of the Galaxy، سبايدر مان، The Avengers. أما من ناحية تانية دي سي بتبان جدية أكتر، أفلامها دارك أكتر، وده زي ثلاثية ذا دارك نايت اللي من إخراج كريستوفر نولان اللي حطت شخصية باتمان في مواجهات عقلية رهيبة وخصوصا مع شخصية زي الجوكر. أما بالنسبة للمسلسلات فدي سي استحوذت استحواذ كامل من وجهة نظري على الشاشة الفضية، ففي مسلسلات كتير جدا بشخصيات كتير جدا بدأت تظهر. فعندك مثلا مسلسل شبه ذا فلاش، ومسلسل سوبر جيرل، ومسلسل جرين آرو، ومسلسل ليجند اوف تومورو، ومسلسل سوبرمان لويس. المسلسلات دي كلها ومعاها بات وومن بتتجمع كل فترة في كروس اوفر بيجمع الحلقات كلها والأبطال كلها مع بعض. أما بالنسبة لمارفل فأنا شايف أفضل مسلسل مارفل عملته هو مسلسل ايجنت اوف شيلد. الإحصائيات حاليا بتقول إن مارفل بقت أكثر شعبية من دي سي، وطبعا في ناس كتير مش هيعجبها الكلام دوت، وده لأن الشركتين منافسين لبعض وده طبيعي جدا. ورغم كده ما نقدرش ننكر ان فعلا مارفل استحوذت على اكبر شعبية موجودة، ويمكن السبب في كده هو الافلام، لان زي ما قلت لكم مارفل بتتبع الفكاهة وبكده هياخدوا شريحة اكبر من الجمهور. في النهاية سواء الافضل شركة مارفل او شركة دي سي فالاتنين قدموا لنا افلام وشخصيات هتفضل محفورة في ذهننا الى الابد. في النهاية انت شايف انهي شركة هي الافضل، مارفل ولا دي سي؟ يا ريت تسيب لي رايك في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم.